تاعنا راهو يطيب. Entre-temps واش نوجد لك؟ نسحقو sûrement البانان. اه نسحقو c'est sûr. Voilà. Récipient هذاك. Voilà عرفت نوجدو. مشاهدينا الكرام alors oui القهوة نسيت. Voilà نسيت ما جبتهاش مقبل. علاش؟ Parce que الريح يديها لي. Donc voilà نزيدو نقطعو la banane. Voilà تاع المطبخ ديالك كيما كنت سبقت قلت لك. نجيبو le récipient هذاك. نديرو شوية قهوة مع voilà شوية ما هكذا. واش خصك؟ مانيش حاب نراطي هذه. هذا Voilà c'est bon. D'accord. مانيش حاب نراطيها. هنايا درت قهوة سريعة الذوبان، درتها شوية مع شوية ما باش تذوب لي برك، نحتاجها تذوب لي. Donc نبدا ندير في les verrines ديالنا، نبدا نديرو في les verrines ديالنا. Donc هذا يسحق هاد la cuillère لهنا، نجبد une autre cuillère. Voilà. Donc واش نسبق ندير شوية، يعني كل واحد يعني التزيين كيفاش يحب، يعني اكيد اختياري. و de préférence يقعد هاد le dessert 6 سوايع في الفريجيدير قبل la consommation. مشاهدينا الكرام لازم تحطوا 6 سوايع les boudoirs يعني يتشمخوا bien ويرطابوا. La mousse ثاني تزيد تشد روحها bien. C'est très important. C'est très important. يعني هي le vrai tiramisu كي نديرو un grand هكا في le moule شغل un grand gâteau تاع تيراميسو نخلوه يعني 12 ساعة. Généralement صح. 12 ساعة يعني حتى 24 ساعة. صح. Voilà. Voilà مشاهدينا الكرام درت شوية caramel. Donc les boudoirs درت الوحدة على زوج، ما نشمخهمش بزاف بالقهوة. حنا كعصرنا القارص تاعنا. ما شاء الله راك شاطر déjà في Voilà نديرو récipient هنايا. D'accord. ما تزابيش. Voilà نديرو في الاخر. ماشي يعني يقدروا يزابيو مشاهدينا الكرام. ما كاش كيفاش. يعني راح يعطي. بسم الله. يعني هادو ماني حابة نقسمهم على اثنين، تسمح لي نقطع قدامك شوية؟ Bien sûr. شكرا. يقبل خليهم. المشاهد يستفيد. شكرا. يعني الضيف ديالي كريمة. شكرا. لا شكرا على واجب. Contraire chef. يعني جيت زاحمتك في بلاصة تاعك. تخفي القلوب شاف. شكرا. ان شاء الله يكونوا قلوبنا ديما واسعين. يعني في الاخير اكيد يعني راح تعطينا مقطع. Bien sûr نحليوها. شكرا. التحلية الاخيرة. التحلية الاخيرة. ان شاء الله ماشي الاخيرة ومازال ايام ان شاء الله. قعدوا باك معنا في حصتنا. هنا. ماما هكذا c'est bon. C'est bon. شكرا. حبيت نزيد النعناع. نزيد لها شوية بريقه النعناع bien sûr باش تعطينا هذاك الكوب. نزيدو نديرو الكاس الثاني. Voilà.